وابنك لك عيسى ومحمد في الماء الهن جنود. لو نبت في العبدين ما تركنا الحدود. واللي ما عنده كبير مش ممكن يثور، بيبعى بلاط كبير والايام تهود. الانجيل والقران ما بدهن شهود، قالوا اتكلوا على الاله وعلى الخلود. اتكلوا اليه اتكلوا على موسى اليهود وسيطروا، نحنا انتهينا بحشم زلات اليهود. احنا القران انك اتكالي اوعى اليقين، متكل على الرب تيزيدك سنين. هلا نكرت الاتكال وبالحنين لايم الهك عهن النصر المبين. يا ملتهب شوف الصبايا خافيين، واعطيتهم ارض الجدود الخالدين. بعلمي قلت اصلك من اولاد النبي، وين رحت بيت مزين العابدين. الطفل معبو علي يا عبقري، فات الطمع الاخصام فيه. انا الفلتك من قران الزوايا، وضعت فوق مركب العلي. انا انسلتك من حران الزوايا، وضعت فوق مركبة العلي. ولو ما اكشف اسرار الخفايا علي، ولو ما اكشف اسرار الخفايا، بظل الوهم كانت من طلي. كان الجهل سيطر عالزكايا وشطب نص الحروف الأبجدية. ومثل ركز الجهلان العضايا، وإجاب الخلط يتكلفت علي. إن جبرنا نفهم وطهر النوايا، على الزينات طرقات مجدي. يا عيني. بس انا زي الفلس بين الصبايا، مريض الجسم مكتوب في يدي. انا بهيبة خال احرست الصبايا، وصنت عرضي بعد ما مات طيب. انا سنت اسهر عركاب المصايا، على كلثوم ورقي وعلي. لا تمشيت عدروب الخطايا، يا لا لعبة نوايا الصوت فيي. ومسيحك عند ما اتفقوا البرايا، عرس متم التحموها بخطيي. عفا عنها انكسر حكم السرايا، وانا له الشعب عن نسوان بصة مثل عيسى الشفق على المسجد. اذا الانسان ما بيعرف حدوده، ولا بيصدق ولا بيوفي بوعوده، ما في لزوم يحبوا يقفوا الحاج بينه، ما في لزوم يقفوا الحاج بينه، لا يطلب من حدا يحفظ عهوده. اخونا زين بيطالب بدينه، اخونا زين بيطالب بدينه، وبيعربد وبيكشف جنوده. وإذا سألناه عن هالدين وينه، ببلش يحلف ويبعد شهوده. يا حين مثل صاحبنا يا حين، الإبل من بنت بيلاطس قيوده. على راسي
اتذكر حاله ورفع بالوزن عينه ورفعت له اليهودي بنوده. اخ ما بتفرق معه لو باع عينه نحر وبحر وجناين ورودو، مازال العقل مش مظبوط دينه جنى البياع لطمي عخدوده. بوسي بوسي يعني. وحتى نخبرك يا شيخ زينه عن عطف المسيح وعن وجوده، شاف المجدلي قبال عينه خطيجي عايش بدولة خلوده، عطف قلبه وغمرها بجان حينه طرب شيطانها وفرق جنوده. وشوف الفرق ما بينك وبينه، هو في عطف قلبه اشتراها وضميرك باعها موطن جدوده. بعيني مرحب وجفني وشاحي علي يا صبايا علي يا عيون السود، تنسعدوني وعاتعب قلبي ارتاحوا. انتو ورد عمري وزهر سلو، انتو سعادة الزين ونجاحوا، لك حتى الانبياء صاموا وصلوا بعيون السود وصونا وراحوا. المحمد حرب عاب الشرع حلو ومشينا عطريق اصطلاحه، ومسيحك عف عن حرم التحلل، خليعه رجمها وعجمه وطاحه. نفس اليوم كان الكون كله بعمره حاضن فرمته بجناحه، وكانت حرمته تخونه بمحله رغم عن سقوطه وبشو سفاحه. ونفس اليوم كان الكون كله بعمره وحاضن فرنسا بجناحه، وكانت حرمته تخونه بمحله رغم عن سقوطه وبشو وسفاحه. كل ما استيفكر تايفله عليها وبالحزن يبذل فراحه، فيخلص من حمل عاره وذله. ولما عيون جوزاتين تبكي يخفف دمعها ويرمي سلاحه. يا زين جهلان القضية وعم تشارع بدون معلمية، انت يا زين جهلان القضية وعم تشارع بدون معلمية، مهر جهلك لا تطلق له عنانه، مهر اخوته نفسك مرتخية. قبل منك جماعة صار كانوا انخدعوا في عواطف مهترية، خيك قايد شو ربحوا بحنانه وجنونه بحب ليلى العامرية. قبل منك جماعة صار كانوا انخدعوا في عواطف مهترين، خيك قايد شو جبلوا حنانه وجنونه بحب ليلى العامرين. وشمسون اللي ضيع اتزانه بدليلي، وين هو وين هي هو وين هي، وللبي مثل العقرب لسانه مثل اللي باع قلبه للصبي. وشمسون اللي ضيع اتزانه بدليلي، وين هو
هو يهدي والبي مثل العقرب لسانه مثل اللي عطى قلبه الصبي. المفروض انت تحضر الغرايز. اخو يسوع اللي عطب قلبه جنانه، هو يسوع اللي عطب قلبه جنانه حتى يشيل من حوا الخطيه. لا استسلم ولا صغر مكانه لملكها الاراضي اليعربيه. إذا ذكرت النبي بعظمة مكانه قلبه ما عطف على الخيبرية. لحكمها بملكه وصلى زانه لسلمها زمام الهاشميه. ونابليون كان كبير شانه برغم عقله وشخصيته القويه، ورغم حبه وثورت عن ثوانه، برغم ما فهم كل الطويه كتر ما في كتر ما بدولته النسوان خانوا، وكتر ما عمل نفسه مطيه، وكتر ما استسلم الحوا بزمانه قتل مجد الاب وحمل فرنسا اكتر من خطايا المجدليه.